السلام عليكم الدراري، انا جديد، مرحبا بكم في ال chaîne ديالي. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على الخوف، غنتكلموا على كيفاش تباكي الخوف، كيفاش تباكي الخجل. كيف تعرفوا، كاين بزاف ديال الدراري stylish، لابسين مزيان، boxing، ولكن تلقاه صحيح بزاف، ولكن ما عندوش واحد الاكشن، ما عندوش واحد الوعي داخلي تيقول لي انت راك واحد الانسان تيق في راسك، يمكن لك دير هادي، يمكن لك تقول. اليوم ان شاء الله نتكلموا على خمسة الحوايج، كيفاش تباكي ليا داك الخجل، كيفاش تباكي ليا هذاك الخوف. ايوا، اول حاجة هو يمدح شي انسان. تكون شي انسان غادي خارج برا، غادي خارج الخار، غادي خارج تدخل الدار، غادي خارج تمشي تقضي شي لعيبة وتشوف شي لعيبة عجباتك، مدح. المهم تعطي واحد الانسان واحد ال compliment، تعطي واحد الانسان واحد المدح. داك المدح تيخليه يشعر بواحد الشعور. المهم انت تجيك هذاك الشعور، تيقول لك الله يحفظك، ملي تمدحو، ماشي تقول لي. ثاني حاجة وهي ربي اللحية، فهمتي؟ اللحية تتخليك box، اللحية تتخليك زوين، اللحية تتخليك تبان أكثر رجولية، اللحية تتخليك تبان بزاف. ربي ليا شي لحية وتهلا فيها، راه مزيانة، راه تتخليك box، راه يمدحوك. ربي ليا اللحية على حسابي، ربي ليا اللحية وغتبان box بزاف. ثالث حاجة وهي وقف ليا الدراع، سير مقاد، ماشي الزربان بزاف وماشي شوية بزاف. سير راك عارف ديك الخطوة ديال ما كبيرة بزاف، ما صغيرة بزاف. وزن ليا الدراع وسير ليا خطوه، ماشي تمختار ولا تكبر، non، سير normal. شي انسان تيق في راسو، ماشي الزربان. شي واحد الزربان باغي تا واحد يشوفو، الاخر غيشوفني، الاخر غيشوفني، ولا بشوية غالب عليك الدنيا. سير ستار، وقف ليا الدراع وسير تمشي ليا هكا، شوف بنادم هكا، شوف بنادم. ورابع حاجة هو شوف ليا بنادم في عينو. كاين بعض الخطرات تجينا واحد الاوقات تخبطنا، تخلينا نشعروا باننا ضعاف بزاف، تخلينا الثقة ديالنا الداخلية تما. ولكن بغيتي تزيد الثقة شي حوايج، انك تشوف بنادم في عينو، شي وحدين تما وغادي يشوف لهم في عينيهم، بقى تشوف لهم في عينيهم، تما الثقة ديالك تزاد. تيهبط عينو، علاش؟ تيحترمك. ما تشوف داك الشعور انه تيهبط عينو تا هو، تتحس بواحد الثقة زايده. خامس حاجه، مابقاش تسلم ليا السلام ديال العيالات، مابقاش ليا السلام ديال المراقميه، سلم ليا سلام ديال القوه، سلام ديال الصح، سلام ديال تحس بها بالقوة ديالك. okay، هذيك كتزاد كتبعد من الخوف وتبعد. شكون تخيل هذا؟ شكون غنسلم عليه؟ ملي غتسلم عليه بحال ما هكا يقول لك راه مع واحد الانسان.